هذا الكتاب اللي تشوفه قدامك، اذا تقرا بيه حرفيا انت راح تموت. لا اقول لك كتاب سحر ولا اقول لك كتب شعوذه او كتب دجل، لا، انت مجرد ما تفتح الكتاب ساعات قليله وراح تكون جثة هامده. هذا الكاتب الاوروبي اللي الف هذا الكتاب، اللي هذا اسمه قدامكم روبرت، صوت الطفل يبكي. فهذا الكاتب من الف هذا الكتاب خلى بالصفحات مالته مادة الزرنيخ. مادة الزرنيخ هي مادة شديدة السميه، فهذا القارئ من يجي يقلب بالصفحات مال الكتاب، اوتوماتيكيا هو زرنيخ، يعني راح يدخل بالجلد وينتقل بالدم ويصل للقلب مباشرة، الضحية راح تموت. والاشخاص اللي صار عندهم فضول انه يقرون هذا الكتاب كانوا يلبسون بدلات ويحصنون روحهم، وهاي مال الاطباء يلبسونها بالعمليات، ويلبسون قفازات همين حتى يفتح الكتاب يقدر يتصفح به ويقرا، لان قلت لكم بمادة الزرنيخ اللي هي مادة شديدة السميه، مجرد ما يقرا الكتاب راح يموت. شنو الغرض؟ ما نعرف. الكاتب روبرت هو.